يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. Imam Abdul Samad will recite, Masha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. ما شاء الله. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا وكان أمره فرطا. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. أحسن ما شاء الله. إنا اعتدنا للظالمين نارا
يغاث بماء كالمهل يشوي الوجوه وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر ما شاء الله إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار ما شاء الله تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون ما شاء الله ما شاء الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا يدخلون في دين الله أفواجا
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.